قول لنا على طريقه تنظيفه بقى من محمد وانت شغال. نبدا اول حاجه حضرتك بنطلع الحن نفتحه كده، نشيل العظمه، وبعد العظم دي عظمه السبيطايه كده، صلاه على النبي. وبعد كده نشيل العظمايه، وبعد كده نقوم شايلين المعده من جوه والحباره، وبعد كده سلخين الجلده اللي من على الوش كده، صلاه على النبي كده. بعد السلخ بعد كده نخشوا على العين، نشيلوا عين السبيطايه، وادي العينين وادي الرجول. بعد كده نخش على الرجول كده تتنضف كده بالظبط. بسم الله ما شاء الله كده. انت كده بتشيل ايه بقى يا عم محمد؟ الجلده بتاعته كده السبيطايه لحم صبر كده، الجلده بتاعته طلعت بالصلاه على النبي كده. يا استاذ اسلام كده السبيط بألف هنا وشفا كده، اصبح كل السبيط ابيض كده. وادي الدوفر بتاعه اللي هي احنا نقول عليها الجبانه، اللي هو ضوفر اهو، ده الضوفر بتاعه. ده بيعمل ايه بقى؟ ده الضوفر بتاعه اللي بيخربش بيه، بيتعارك بيه بتاع، وبياكل بيه كده. بيبقى ضفورين اتنين جنب بعض، طلعنا واحد وادي التاني كده. السبوتايه متنضفه سوبر على الاكل كده يا استاذ اسلام، كده متنضفه سوبر على الاكل. ده بلدي ده يا عم محمد؟ بلدي وعندي مجمد، عندي ده وعندي ده عشان برضه متناول. 3.5 البلدي، وب 200 متوسط مجمد، وب 250 كبير مجمد. والبلدي بتاعنا بتاع ابو قير معديه بتاع قنار، سبات القنار ب 350 جنيه. العظمه دي ايه بقى؟ العظم ده بيتعمل عصافير فوسفور، ده كالسيوم عالي جدا بتوع ايوه، ما هم عارفين ان بيتباع. ده اكل العصافير. اكل عصافير بتوع الذهب بياخدوه يطبعوا عليه الشيء، بتوع الحريق بيخش في الحريق برضه، بيتعمل زي طحن كده ويخش يتحط على الحروق. بيستخدموه في حاجات كتير جدا يا استاذ اسلام.